بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني صبورا واجعلني شكورا واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم ضع في أرضنا بركتها وزينتها وسكنها ولا تحرمني بركة ما أعطيتني ولا تفتني فيما أحرمتني. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي وأذهب غيظ قلبي وأجرني من مضلات الفتن ما أحييتنا. اللهم لقني حجة الإيمان عند الممات. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك أن تقيلني وأن تجيرني من النار بقدرتك. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ذنبي واخسئ شيطاني وفك رهاني وثقل ميزاني واجعلني في الندي الأعلى. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأرضين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كن لي جارا من شر خلقك أجمعين. أن يفرط علي أحد منهم أو أن يطغى عز جارك وتبارك اسمك. لا إله إلا أنت لا شريك لك سبحانك. اللهم إني أستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني واهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وخلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل لي نورا وفي عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا وفي لساني نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا واجعلني نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا. اللهم أعطني نورا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اعصمني من الشيطان. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اغفر لي خطاياي وذنوبي كلها. اللهم انعشني وأحيني وارزقني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق إنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك علي بشيء لا طاقة لي به.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي، لا يخفى عليك شيء من أمري، وأنا البائس الفقير المستغيث المستجير الوجل المشفق المقر المعترف بذنبي. أسألك مسألة المساكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، وأدعوك دعاء الخائف الضرير، ودعاء من خضعت لك رقبته وفاضت لك عبرته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن بي رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. إلى من تكلني؟ إلى عدو يتهجمني أم إلى قريب ملكته أمري؟ إن لم تكن ساخطا علي فلا أبالي، غير أن عافيتك أوسع لي. اللهم إنا نسألك قلوبا أواهة مخبتة منيبة في سبيلك. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضا من المعيشة بما قسمت لي. اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء، نعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ومن جار السوء في دار المقامة، فإن جار البادية يتحول، وغلبة العدو وشماتة الأعداء، ومن الجوع فإنه بئس الضجيع، ومن الخيانة فبئست البطانة، وأن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا، ومن الفتن ما ظهر منها وما بطن، ومن يوم السوء، ومن ليلة السوء، ومن ساعة السوء، ومن صاحب السوء. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق ومن شر ما تعلم. أعوذ بالله من حال أهل النار ومن النار وما قرب إليها من قول أو عمل ومن شر ما أنت آخذ بناصيته. وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده، ومن شر نفسي وشر الشيطان وشركه، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم أو أكتسب خطيئة أو ذنبا لا تغفره، ومن ضيق المقام يوم القيامة.